يا من هو شديد المحال، يا من هو سريع الحساب، يا من هو شديد العقاب، يا من عنده حسن الثواب، يا من عنده أم الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رزوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا. يا من تواضع كل شيء لعظمتي، يا من استسلم كل شيء لقدرتي، يا من ذل كل شيء لعزتي، يا من خضع كل شيء لهيبتي، يا من انقاد كل شيء من خشيتي، يا من تشقت الجبال من مخافتي، يا من قامت السماوات بأمري، يا من استقرت الأرضون بإسمي، يا من يسبح الرعد بحمدي، يا من لا يعتدي على أهلي مملكتي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خرجنا من النار يا رب. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجزل العطايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامي الشكايا، يا باعث البرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفضل والقضاء، يا ذا العزة والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا. يا صانع كل مصنوع، يا خالق كل مخلوق، يا رازق كل مرزوق، يا مالك كل مملوك، يا كاشف كل مكروب، يا فارج كل محموم، يا راحم كل مرحوم، يا ناصر كل محزون، يا ساتر كل معيوب، يا ملجا كل مدروب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث.
يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونسي عند وحشتي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا غياثي عند كربتي، يا دليلي عند حيرتي، يا غنائي عند افتقاري، يا ملجائي عند اضطراري، يا معني عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كاشف الكروب، يا مقلب القلوب، يا طبيب القلوب، يا منور القلوب، يا أنيس القلوب، يا مفرج الهموم، يا منفس الغموم. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مديل يا منيل يا مقيل يا محيل. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، خلصنا من النار يا رب. يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا عون المؤمنين، يا راحم المساكين، يا ملجا العاصين، يا غافر المذنبين، يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، خلصنا. يا جوادي والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرزوان، يا ذا الحجة والبرحان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستعان، يا ذا العفو والغفران. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، خلصنا من النار. يا من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم كل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، خلصنا. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم، يا من هو في سلطانه قديم،
يا من هو في جلالي عظيم، يا من هو على عباده رحيم، يا من هو بكل شيء عليم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو في صونه حكيم، يا من هو في حكمته لطيف، يا من هو في لطفه قديم. سبحانك يا لا اله الا انت الغاص الغاص خلصنا من النار. يا من لا يرجى إلا فضله، يا من لا يسأل إلا عفوه، يا من لا ينظر إلا بره، يا من لا يخاف إلا عدله، يا من لا يدوم إلا ملكه، يا من لا سلطان إلا سلطانه، يا من وسع كل شيء رحمته، يا من سبق الرحمة غضبه، يا من أحاط بكل شيء علمه، يا من ليس أحد مثله. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص خلصنا من النار. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا موفي الأهد، يا عالم السر، يا فالق الحب، يا رازق الأنهار. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي، يا غني يا ملي، يا حفي يا رزي، يا زكي يا بدي، يا قوي يا ولي. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب. يا من أزهر الجميل، يا من ستر القبيح، يا من لم يأخذ من الجرير، يا من لم يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص خلصنا من النار. يا ذا النعمة السابقة، يا ذا الرحمة الواسعة، يا ذا المنة السابقة، يا ذا الحكمة البالغة، يا ذا القدرة الكاملة، يا ذا الحجة القاطعة، يا ذا الكرامة الظاهرة، يا ذا العزة الدائمة، يا ذا القوة المتينة، يا ذا العظمة المنيعة. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب. يا بديع السماوات، يا جاعل الظلمات، يا راحم العبرات، يا مقيم الأسرات، يا ساتر العورات، يا محيي الأموات، يا منزل الآيات، يا معز، يا مزعف الحسنات، يا ماحي السيئات، يا شديد النقمات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مصور، يا مقدر، يا مدبر، يا مطهر، يا منور، يا ميسر، يا مبشر، يا منذر، يا مقدم، يا مؤخر. سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المعشر يا مشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا لا إله إلا أنت خلصنا من النار يا رب يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا زخر من لا زخر له يا حرز من لا حرز له يا غياث من لا غياث له يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمان من لا أمان له سبحان سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا قائم يا راحم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابس يا باسط سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب يا عاصم من استعصمه يا راحم من استرحمه يا غافر من استغفره يا ناصر من استنصره يا حافظ من استحفظه يا مكرم من استكرمه يا منشد من استرشد يا صريخ من استصرخ يا معين من استعان يا مغيث من استغاث سبحانك لا إله إلا الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب يا عزيز الله يزام يا لطيف الله يرام يا قيوم لا ينام يا دائم لا يفوت يا حي لا يموت يا ملك لا يزول يا باقي لا يفنى يا عالم لا يجهل يا صمدا لا يدعم يا قويا لا يسعف سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص خلصنا من النار يا اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب يا أعظم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا أعلم من كل عليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عظيم سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغواص الغواص خلصنا من النار يا رب. يا كريم السيف يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفاس يا دائم اللطف يا لطيف السمح يا منفس الكرب يا كاشف الزر يا مالك الملك يا قاضي الله. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب. يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علو قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عزمته مجيد يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا موافي يا حادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا علي يا باقي. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب. يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من هو كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من هو كل شيء قائم به يا من هو كل شيء صائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء حالك إلا وجهه. سبحانك يا لا إله إلا الغاص خلصنا من النار يا رب. يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفزع إلا إليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا منجا منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا الغاص خلصنا من النار يا رب. يا خير المرهوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستأنسين. سبحانك يا لا إله إلا خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاطر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناصر يا ناصر. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص خلصنا من النار يا رب. يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلاء
يا من لا يسمع النجوى، يا من ينتقد الورقى، يا من ينجي الحرقى، يا من يشفي المرزى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وحيا، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص، خلصنا من النار يا رب. يا من في البر والبحر سبيله، يا من في الآفاق آياته، يا من في الآيات برهانه، يا من في الممات قدرته، يا من في القبور عبرته، يا من في القيامة ملكه، يا من في الحساب حيبته، يا من في الميزان قضاه، يا من في الجنة ثوابه، يا من في النار عطاؤه. سبحانك يا لا إله إلا يا من إليه يهرب الخائفون، يا من إليه يفزع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتحيرون، يا من به يستأنس المريدون، يا من به يفتخر المحبون، يا من في عفوه يدمع الخاطئون، يا من إليه يسكن الموقنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب، يا حسيب يا محيب يا مصيب يا محيب يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص، خلصنا. يا أغرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أبصر من كل بصير، يا أخبر من كل خبير، يا أشرف من كل شريف، يا أرفع من كل رفيع، يا أقوى من كل قوي، يا أعنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أدفع من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص، خلصنا من النار. يا غالبا غير مغلوب، يا غالقا غير مسلوق، يا خالقا غير مخلوق، يا مالكا غير مملوك، يا قاهرا غير محكوم مقهور، يا رافع غير مرفوع، يا حافظ غير محفوظ، يا ناصر غير منصور، يا شاهد غير غائب، يا قريب غير بعيد. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص. يا نور النور، يا منور النور، يا خالق النور، يا مدبر النور، يا مقدر النور، يا نور كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نور فوق كل نور، يا نور ليس كمثله نور. سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص.
يا من عطاه شريف، يا من فعله لطيف، يا من لطفه مقيم، يا من إحسانه قديم، يا من قوله الحق، يا من وعده الصدق، يا من عفوه فضل، يا من عذابه العدل، يا من ذكره الحل، يا من فضله عميم. سبحانك يا لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل، يا مدبل يا مذل، يا مذلل يا منزل يا منول، يا مفضل يا مجزل يا محمل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، خلصنا من النار يا رب. يا من لا، يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يدعم ولا يدعم، يا من يجير ولا يجار عليك، يا من يعزي ولا يعزى عليه، يا من يحكم ولا يحكم عليك، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. سبحانك يا لا اله الا انت. يا نعم الحسيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم القريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النسير. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، خلصنا من النار يا رب. يا سرور العارفين، يا منال المحبين، يا أنيس المريدين، يا حبيب التوابين، يا رازق المقلين، يا رجاء المذنبين، يا قرة عين العابدين، يا منفس عن المكروهين، يا مفرج عن المعمومين، يا لا يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، الإسلام. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص، الإسلام. يا رب النبيين والأبرار، يا رب الصديقين والأحيار، يا رب الجنة والنار، يا رب الصغار والكبار، يا رب الحبوب والثمار، يا رب الأنهار والأشجار، يا رب السحاري والقفار، يا رب البراري والبحار، يا رب الليل والنهار، يا رب الأعلان والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغاص الغاص،
من النار يا رب. يا من نفذ في كل شيء أمره، يا من لقى بكل شيء علمه، يا من بلغت لله كل شيء قدرته، يا من لا تحزي العباد نعمة نعمة، يا من لا تبلغ الخائف شكرا، يا من لا تدرك الأفاق جلالا، يا من لا تنال الأحلام كنها، يا من إن عظمت له الكبرياء الرجاء، يا من لا ترد العباد قضاء، يا من لا ملك إلا ملكه، يا من لا عطاء إلا عطاءه، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاز الإسلام. يا من له المثل الأعلى، يا من له الصفات العليا، يا من له الآخرة والأولى، يا من له الجنة جنة المأوى، يا من له الآيات الكبرى، يا من له الأسماء الحسنى، يا من له الحكم والقضاء، يا من له الهواء والفزع، يا من له العرش السرى، يا من له السماوات العلى، سبحانك يا لا إله إلا خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور، يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عتوف، يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس، سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص، خلصنا من النار يا رب. يا من في السماء عظمته، يا من في الأرض آياته، يا من في كل شيء دلائله، يا من في البحار عجائبه، يا من في الجبال خزائنه، يا من يبدأ الخلاق ثم يعيده، يا من إليه يرجع الأمر كله، يا من أظهر في كل شيء لطفا، يا من أحسن كل شيء خلقه، يا من تصرف في الخلائق قدرته، سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص، خلصنا من النار يا رب. يا حبيب من لا حبيب له، يا طبيب من لا طبيب له، يا مجيب من لا مجيب له، يا شفيق من لا شفيق له، يا رفيق من لا رفيق له، يا مغيث من لا مغيث له، يا دليل من لا دليل له، يا أنيس من لا أنيس له، يا راحم من لا راحم له، يا صاحب من لا صاحب له، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاص الغاص، خلصنا من النار يا رب. يا كافي من استكفى، يا هادي من استحدى، يا كالي من استغلى، يا راعي من استرعى، يا شافي من استشفى، يا قاضي من استقصى، يا مغني من استغنى، يا موفي من استوفى، يا مغوي من استغوى، يا والي من استغلى، سبحانك يا لا إله إلا الغاص الغاص، خلصنا من النار يا رب.
اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناتق يا صادق يا خالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامع سبحانك يا لا إله إلا الغوث من النار يا رب يا من يقلب الليل والنهار يا من جعل الظلمات والأنوار يا من خلق الظل والحور يا من شخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولد يا من ليس له شريك يا من في الملك يا من لم يكن له ولي من ذلول سبحانك يا يا من يعلم مراد المريدين يا من يعلم زمير الصامتين يا من يسمع الأنين الواهنين يا من يرى بكاء الخائفين يا من لم يرح حوائج السائلين يا من يقبل عسر الدائمين يا من لا يصلح عمل المفسدين يا من لا يزيء الأجر المحسنين يا من لا يبعد عن قلوب العارفين يا أجود الأجود جودين سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا دائم البقاء يا سامع الدعاء ويا سائل العطاء يا غافل الخطا يا بديع السماء يا حسن البلاء يا جميل السناء يا قديم السناء يا كثير الوفاء يا شريف الجزاء سبحانك يا لا إله إلا اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاه يا نفاه يا مموتا سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا من خلقني وسواني يا من رزقني ورباني ويا من أطمني وساقيني يا من كرمني وأدناني يا من عصمني وكفاني يا من حفظني وكلاني يا من عزني وأقناني يا من وفقني وهداني يا من أناسني وأواني يا من أمانتي وأحياني سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا من النار يا يا من يحق الحق بكلماتي يا من يقبل قمد عبادي يا من يهون بين المرء والقلب يا من لا تنفع الشفاعة إلا باسمي يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيلي يا من لا معقب لحكمه يا من لا راد لقضائه يا من انقاذ كل شيء لأمري يا من استوى السماوات ومزويات يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمتي سبحانك يا لا إله إلا الغوث خلصنا يا رب.
يا من جعل الأرض مهادا، يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحانك لا إله إلا القوس القوس الإسلام من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا منيع يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث الغنى من النار. يا حيا قبل كل حي، يا حيا بعد كل حي، يا حي الذي يا حي الذي ليس مثله حي، يا حي الذي لا يشاكله حي، يا حي الذي لا يحتاج الى حي، يا حي الذي يميت كل حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حي لم يرد الحياة من حي، يا حي الذي يحيي الموتى، يا حي يا قيوم لا تخص سنة الأولى نوم. لا لا إله إلا الغوث الغوث الإسلام من النار. يا من له ذكر لا ينسى، يا من لا له نور لا يدفى، يا من له نعم لا تعود، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يرد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث. يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا غاية الطالبين، يا ظهر الآجين، يا مدرك الحاربين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب التوابين، يا من يحب المطهرين، يا من يحب المحسنين، يا من هو أعلم بالمهتدين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق، يا حفيظ يا محيط، يا مقيت يا مغيث، يا معز يا مذل، يا مبدئ يا معيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. يا من هو أحد بلا ضيد، يا من هو فرد بلا نيد، يا من هو صمد بلا عيب، يا من هو ودر بلا كيف، يا من هو قاض بلا حيف، يا من هو رب بلا وزير، يا من هو عزيز بلا ذل، يا من هو غني بلا فقر، يا من هو ملك بلا عز، يا من هو موصوف بلا شبيه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث
يا من ذكره شرف للذاكرين، يا من شكره فوز للشاكرين، يا من حمده عز للمحامدين، يا من عطاؤه نجاة للموتعين، يا من بابه مفتوح للطالبين، يا من سبيله واضح للمنيبين، يا من آياته برهان للناظرين، يا من كتابه تذكرة للمتقين، يا من رزقه عموم للطائعين، يا والعاصين، يا من رحمته قريب من المحسنين. سبحانك يا الله العوص، يا من تبارك اسمه، يا من تعالى جده، يا من لا إله غيره، يا من جل ثناؤه، يا من تقدست أسماؤه، يا من يدوم بقاؤه، يا من العظمة بهاؤه، يا من الكبرياء دراؤه، يا من لا تحصى آلاؤه، يا من لا تعد نعماؤه، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد، سبحانك يا الله الغوث، يا ذا العرش المجيد، يا ذا القوي السديد، يا ذا الفعل الرشيد، يا ذا البطش الشديد، يا ذا الوعد والوعيد، يا من هو الولي الحميد، يا من هو فعال لما يريد، يا من هو قريب غير بعيد، يا من هو على كل شيء شهيد، يا من هو ليس بظلال للبعيد، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار. يا من لا شريك له ولا وزير، يا من لا شبيه له ولا نظير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل السخير، يا راحم الشيخ الكبير، يا جابر العزم الكثير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من هو بعباده خبير بصير، يا من هو على كل شيء قدير، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، يا ذا الجود والنعم، يا ذا الفضل والكرام، يا خالق اللوح والقلم، يا بارئ الزر والنسام، يا ذا البأس والنقام، يا ملهم العرب والعجم، يا كاشف الضر والأنام، يا عالم السر والهمام، يا رب البيت والحرم، يا من خلق الأشياء من الدعم، سبحانك يا الله الغوث الغوث، خلصنا من النار يا. اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل، يا قابل يا كامل، يا فاصل يا واصل، يا عادل يا غالب، يا طالب يا واهب، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث.
يا من أنعم بطوله، يا من أكرم بجوده، يا من جاد بلطفه، يا من تعز بقدرته، يا من قدر بحكمته، يا من حكم بتدبيره، يا من دبر بعلمه، يا من تجاوز بحلمه، يا من دنا وفي يا من دنا في علو، يا من علا في دنو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من يا من يخلق ما يشاء، يا من يفعل ما يشاء، يا من يهدي من يشاء، يا من يضل من يشاء، يا من يعذب من يشاء، يا من يغفر لمن يشاء، يا من يعز من يشاء، يا من يذل من يشاء، يا من يصور في الأرحام ما يشاء، يا من يختص برحمته من يشاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا. يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لا يشرك في حكمه أحدا، يا من جعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء بروجا، يا من جعل الأرض قرارا، يا من خلق من الماء بشرا، يا من جعل لكل شيء أمدا، يا من أحاط بكل شيء علما، يا من أحصى كل شيء عددا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا بر يا حق، يا فرد يا ودر، يا صمد يا سرمد. سبحانك يا لا يا خير معروف عرف، يا أفضل معبود عبيد، يا أجل مشكور شكر، يا عز مذكور ذكر، يا أعلى محبود حميد، يا أقدم موجود طلب، يا أرفع موصوف وصف، يا أكبر مقصود قصد، يا أكرم مسؤول سئل، يا أشرف محبوب عليم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، يا حبيب الباكين، يا سيد المتوكلين، يا هادي المذلين، يا ولي المؤمنين، يا أنيس الذاكرين، يا مفزع الملهوفين، يا منجي الصادقين، يا أقدم القادرين، يا أعلم العالمين، يا إله الخلق أجمعين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا. يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر، يا من بطن فخبر، يا من عبد فشكر، يا من عسي فخبر، يا من لا تحويه الفكر، يا من لا يدركه بصر، يا من لا يغفى عليه أثر، يا رازق البشر، يا مقدر كل قدر. سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث خلصنا. اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا باري يا زارئ يا بازق يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يغفر الذنب إلا هو، يا من لا يتم نعمة إلا هو، يا من لا يقلب القلوب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يبسط الرزق إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو. سبحانك يا الله الغوث. يا معين الزعفاء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأصفياء يا حبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء. سبحانك يا لا يا كافيا من كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبهه شيء يا من لا نريد في ملكه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من لا يعزب عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء. سبحانك يا الله الغوث الغوث. اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مدعيم يا منقم يا منعم يا معطي يا مغني يا مغني يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي. سبحانك يا لا الغوث. يا أول كل شيء وآخره يا إله كل شيء ومليكه يا رب كل شيء وصانعه يا بارئ كل شيء وخالقه يا قابض كل شيء وباسطه يا مبدئ كل شيء ومعيده يا منشئ كل شيء ومقدره يا مكون كل شيء ومحوله يا محيي كل شيء ومميته يا خالق كل شيء وغارسه. سبحانك يا لا إله إلا الغوث. يا خير ذاكر ومذكور يا خير شاكر ومشكور يا خير حامد ومحمود يا خير شاهد ومشهود يا خير داع ومدعو يا خير مجيب ومجاب يا خير مونس وأنيس يا خير صاحب وجليس
يا خير مقصود ومدلوب، يا خير حبيب ومحبوب، سبحانك يا الله لا اله الا الله. يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن عطاؤه حبيب، يا من هو إلى من أحبه قريب، يا من هو من استحفظه قريب، يا من هو رجاؤه كريم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو في عظمته رحيم، يا من هو في حكمته عظيم، يا من هو في إحسانه قديم، يا من هو بمن أراده عليم، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغفور. اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مقرب، يا مقلب يا مؤقب، يا مرتب يا مخوف، يا محذر يا مذكر، يا مسخر يا مغير، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا. يا من علمه سابق، يا من وعده صادق، يا من لطفه ظاهر، يا من أمره غالب، يا من كتابه محكم، يا من قضاؤه قائم، يا من قرآنه مجيب، يا من ملكه قديم، يا من فضله عميم، يا من عرشه عظيم، سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يمنعه فعل عن فعل، يا من لا يلهيه قول عن قول، يا من لا يغل يا من لا يغلطه سواء عن سؤال، يا من لا يحجبه شيء عن شيء، يا من لا يدري، يا من لا يبرمه الإلحاح الملحين، يا من هو غاية مراد المريدين، يا من هو منتهى همم العارفين، يا من هو منتهى طلب الطالبين، يا من لا يغفى عليه ذرة في العالمين، سبحانك يا الله الغوث الغوث. يا حليما لا يعجل، يا جوادا لا يبخل، يا صادقا لا يغفل، يا وهابا لا يمل، يا قاهرا لا يغلب، يا عظيما لا يوسف، يا عن لا يحيط، يا غنيا لا يغترق، يا كبيرا لا يظهر، يا حافظا لا يبغل، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. خلصنا من النار يا رب. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. التماس دعا عزیزان. السلام علیکم ورحمت اللہ.